النهارده هنقيم كل مواقع المونتاج من الافضل للاسوأ. ده هيساعدك ان انت تعرف ايه الموقع المهم بالنسبه لك اللي انت تستخدمه، وايه الموقع اللي ما تقربش عنده خالص. فتعالى بقى دلوقتي نروح للبي سي عشان نشوف القصه دي. فعندنا اول حاجه عالمي، موقع من الاخر حلو، تقدر تقول 70% عادي اشتغل عليه، شغال برضه عادي اشتغل عليه 50%، مش عارفه ما اشتغلتش عليه خالص، سيء، اياك تقرب عنده عشان ما تضيعش وقت. هنبتدي من تحت لفوق. تمام، اول موقع اللي هو اوفونيك، عالمي. اوفونيك ده بيعمل ايه بالظبط؟ بص، هو موقع مش مجاني، هو موقع مدفوع، بس هو بيديك ساعتين بشكل مجاني. فباخد الصوت اللي انا سجلته بحطه على الموقع، بعمل بروسيس او بعمل كونتينيو، بيديني الصوت متفلتر. تاني موقع معانا وهو موقع عرب ستوك. بص، موقع عرب ستوك انا بستخدمه في الستوك فوتج، الفيديوهات الستوك اهو. موقع عرب ستوك هو بيوفر لك برضو ميوزك، حاجات لليوم الوطني وحاجات يعني ميوزك مخصصه شويه. بيوفر لك الستوك فوتج، بص حاجات زي كده من اول اقل حاجه لحد اعلى حاجه. بيوفر لك صور، بيوفر لك فيكتورز، بيوفر لك كل حاجه. فهو موقع بصراحه رايق بس غالي شويه. يعني مثلا تعالى كده نشوف سعر الفوتج دي، هتلاقيها ان هي ب 2 كريدت ممكن مثلا تدفع عليها $5 ولا $10. فطبعا بيبقى صعب شويه على واحد لسه بيبتدي. بعد كده هنشوف فوتوروم. فوتوروم هو موقع متخصص في حاجات كتير، بس انا هقول انا بستخدمه في ايه. انا بستخدمه في ان هو يفرغ لي الخلفيه بتاعه الصور، باك جراوند ريموفر. بتحط الصوره بتاعتك او بتحط اللوجو بتاعك، بيفرغه لك وبيطلعه لك بي ان جي بدل الجي بي جي. فموقع جامد جدا، بعتمد عليه في حاجات كتير. بدل بقى ما تاخد الصوره على الفوتوشوب وتحطها وبعد كده تفرغها وكل الكلام ده، هو بيخلص لك الموضوع ده في ثواني. هو موقع مدفوع. مدفوع ليه؟ عشان يديك الصوره باعلى كواليتي ممكنه. لو مش عايز تدفع او مش عايز تشترك فيه، فهيديك الصوره بجوده اقل شويه. بس لو لوجو مثلا زي كده عادي هيبقى شغال، محدش هيشوفه ولا حد هيلاحظه اصلا. فممكن نحط فوتوروم في موقع حلو. بعد كده الموقع اللي عندنا وهو ارت ليست. ارت ليست انا تقريبا فضلت فتره كبيره جدا اعتمد عليه في الميوزك، في الساوند افكتس، في الفوتج، في حاجات كتيره جدا. هو موقع شامل، يعني في ميوزك، في ساوند افكتس، في تمبلتس، في فوتج، في كل حاجه. تعالى مثلا نشوف الفوتج اللي فيه، هتلاقي فيه حاجات رايقه يعني. بص الكواليتي بتاعتها برضو جباره، يعني هتلاقي من اول 720 اللي هو اتش دي لحد 4K عادي جدا معاك. وهتلاقي حاجات بريميوم مش مستخدمه، يعني مش ناس كتير استخدمتها. فدي حاجه كويسه. طبعا لو جيت اعمل داونلود هو دلوقتي مش هيرضى عشان انا مش بالاكونت بتاعي، بس هو برضو موقع باشتراك شهري وموقع جامد جدا، عليه حاجات رهيبه. فممكن اقول لارت ليست موقع عالمي. بعد كده هتلاقي انفاتو اليمنتس، هو بيعمل نفس القصه بالظبط بتاعت ارت ليست، بس انا بحب ارت ليست اكتر. بس انفاتو برضو موقع عالمي، لان هو بيستخدموا جرافيك ديزاينرز، بيستخدموا الموشن جرافرز، بيستخدموا كل الناس. فهو برضو يعتبر مكتبه عليها كل حاجه موجوده في العالم. الموقع اللي بعده موقع بيكسلز، وده طبعا موقع الستوك فوتج. فبص فيه ستوك فوتج كتير جدا، وطبعا ميزته دي صوره. تعال مثلا نشوف القسم بتاع الفيديوهات. من هنا كده فيديوز، هتدخل هتلاقي طبعا يوفر لك فيديوهات من اول اس دي، من اول 360 لحد 4K. فبتختار بس الحاجه اللي انت عايزها، بتعمل داونلود، خلاص الموضوع خلص. وموقع مجاني، بس هو فيه عيب ان هو مجاني. فطبعا بتلاقي ان في فيديو اديتورز كتير جدا بيستخدموا الحاجات اللي فيه، فانت بتستخدم الفيديوهات اللي فيه، والناس التانيين بيستخدموا الفيديوهات اللي فيه. فالفيديوهات اللي فيه بعد فتره بتلاقيها مش بريميوم. يعني في اكتر من 100,000 فيديو اديتور مستخدمين نفس الشغل اللي انت مستخدمه. بس هيبقى مناسب جدا ان انت تتدرب على حاجه عليه. لو ناقصك اي فوتج تجيبها من عليه، هيبقى زي الفل بصراحه. فموقع بيكسلز بالنسبه لي موقع عالمي، في كل حاجه. بعد كده موقع فلات ايكون. موقع فلات ايكون هو موقع ايقونات، يعني ايقونات زي كده. تمام، بتدوس على الايكون، بعد كده بتنزلها، بتسيرش على اي ايكون مثلا عندك. عايز اطلع منين؟ بتسيرش مثلا على، هتكتب ممكن نكتب جي بي اس، عايز اجيب الايقونه اللي هي بتاعت الجي بي اس. فبدوس كده بنزلها، خلاص الموضوع خلص. هو بصراحه موقع جامد بسيط، مخصص لحاجه معينه. فممكن فلات ايكون نخليه مثلا في موقع، مش عارف والله، محتار ما بين موقع عالمي وموقع حلو. يعني فلات ايكون ممكن نقول اللي هو موقع حلو. الموقع التاني بقى وهو لورد ايكون، بيديك الايكونز انيميتد. انا بعتمد عليه في حاجات كتيره جدا. هو برضو في اشتراك. تمام، انا طبعا مش مشترك فيه عشان ما بستخدموش كتير، بس انا بعتمد عليه في حاجات كتير. فموقع عالمي بصراحه. فاحنا هندخل كده على التير ليست بتاعتنا ونحط لورد ايكون في عالمي مثلا. عالمي كويس على اللورد ايكون.
الموقع اللي بعد كده هو 11 لابس. 11 لابس موقع فيه مليون حاجه، في ان انت تقدر تعمل منه ميوزك، تقدر تعمل فويس اوفر، انا طبعا بعتمد عليه في الفي او في التعليق الصوتي، في اللي انت تقدر ان انت تتكلم، تمام، والموقع بياخد كلون او بياخد نسخه من صوتك وبيعمل لك تعليق صوتي يعني قريب من صوتك، كانك انت اللي متكلم، الصوت بيبقى متفلتر، جودته كويسه، كل حاجه. دي الحته اللي انا بكلمكم عليها اللي هي الفويس كلوننج، بيعمل كلون للصوت. او ممكن مثلا تكست تو سبيتش، ان انت تحط له تكست معين، تمام، ويبتدي ان هو بص اسمع كده. In the ancient land of Eldoria بيعمل لك حاجه زي كده، تعليق صوتي طبعا رهيب. فموقع 11 لابس هيبقى في اعلى تير خالص اللي هو في عالمي، عشان انا بعتمد عليه في التعليق الصوتي. بس لحد دلوقتي ما بعملش عليه تعليقات صوتيه باللغه العربيه، يعني ما بعملش عليه تعليق صوتي بلهجه خليجي، باللهجه المصري، باي حاجه. مش عارف، انا ما جربتهاش، ممكن تكون اتطورت دلوقتي، بس وقت لما انا جربتها من فتره ما كانتش افضل حاجه، فمش عارف بصراحه الجزئيه دي. بعد كده موقع كلينج اي اي، وهو موقع يعني جبار. تعالى بس كده نفتح كلينج اي اي عشان تشوف الموقع. كلينج اي اي هو موقع بيساعدك ان انت تعمل حاجات كتيره جدا، ان انت تعمل صوره، ان انت تكريت فيديو، اللي انت عندك صوره عايز تحولها لفيديو فهو برضو بيعملها لك، عندك فيديو عايز تحوله لصوره، عندك كتابه، عندك برومبت معين بتجيبه مثلا من شات جي بي تي، وبعد كده بتنسخه هنا او بتعمل له هنا بيست على الموقع، فبتقول للموقع بعد اذنك حول لي البرومبت او الكتابه اللي انا اديتها لك دي لفيديو او صوره معينه، فهو بيعملها لك. عميل مثلا بعت لك صوره 3 دي انت عايز تحولها لفيديو، هو بيعملها لك، هو باشتراك، بس هو بيديك كريدتس على الجيميل الجديد، يعني مثلا بيديك 20 او 30 او 100 كريدت، بيقول لك لو خلصتهم فانت محتاج ان انت تشترك. بس طبعا احنا مش هنعمل كل الكلام ده، احنا هنفضل نعمل في جيميلات، نعمل 500 مليون جيميل عشان ما نشتركش في الموقع. فهنجيب كلينج اي اي وهنجيبه في القائمه اللي هي بتاعت عالمي. بعد كده موقع ميكس كيت، وهو موقع مجاني، في ميوزك، في ساوند تعالى نشوف. هتلاقي بقى عليه ستوك فيديوز، ستوك ميوزك، ساوند افكتس، فيديو تمبلتس، في كل حاجه. بس مشكلتي مع موقع ميكس كيت ان هو محدود شويه، يعني محدود في الميوزك، محدود في الستوك فوتج، محدود في حاجات كتير. فانا اخليه مثلا في شغال، شايفه بصراحه ما ياخدش اكتر من شغال. بعد كده عندنا كانفا بيستخدم بقى لحاجات كتيره جدا، بيستخدم في شغل الجرافيك ديزاين، في اللوجوز، في كل حاجه في الحياه. وده كده موقع كانفا، وطبعا انت بتعمل عليه كل حاجه، فموقع كانفا هيبقى في اعلى تير عندنا، انا مش عارف ليه، عالمي اهو. تمام. بعد كده شات جي بي تي، اعتقد ان انا مش محتاج ان انا اشرح شات جي بي تي، بيعمل كل حاجه موجوده في الحياه، بيعمل لك سكريبتات، بيعمل لك افكار، بيعمل لك صور، بيكريت كل حاجه موجوده في الحياه. واللي بيضايقني في شات جي بي تي الناس بتعامله معامله قاسيه، فاحنا هنحط شات جي بي تي في عالمي، لو في حاجه اكتر من العالمي فانا هزودها له بصراحه. بعد كده ران واي، بص انا استخدمت ران واي بس يعني من فتره، بس حاليا ما استخدمتوش، ما اعرفش ايه الابديتس اللي فيه وكده، فانا مش عايز ان انا اقول على حاجه مش عارفها، تمام، فانا احط ران واي في مش عارفه. انا عارفه، اشتغلت عليه، بس حاليا ما بشتغلش عليه، فما اعرفش ايه التحديثات او التطورات اللي حصلت، فمش هنقرب عنده. اي ستوك هو موقع ستوك فوتج، انا بستخدمه ان انا بنزل منه فيديوز في بعض الاحيان، بس بكل كلاينتس، يعني مش حاجه شخصيه ليا. فممكن مثلا اي ستوك شغال يعني تمام، يمشي اموره. شاتر ستوك بالنسبه لي توب، وبالنسبه لناس كتيره جدا توب، هو باشتراك، تمام، بس استثمار، يعني برضو من المواقع اللي انت ممكن تدفع فيها فلوس كاستثمار. فهو طبعا موقع، بص حتى فيه ساوند افكتس، فيه كل حاجه، حرفيا الموقع فيه كل حاجه. فطبعا شاتر ستوك موقع جامد، فهنحطه في عالمي. بعد كده عندنا موقع دافونت. موقع دافونت هو موقع لتنزيل فونتات، وهو احسن موقع لتنزيل الفونتات، وموقع فور فري، ولما بتنزل من عليه فونت بينزل لك العيله بالكامل، او ممكن يخليك ان انت تجرب الفونت قبل ما تنزله، فهو موقع جبار بصراحه. فدافونت برضو موقع عالمي. بعد كده موقع الفونت برضو موقع فونتات، موقع جامد جدا، بس انا ما بستخدمهوش زي دافونت، فاحطه في حلو، تمام. وبعد كده موقع فريبك مشهور جدا على مستوى العالم، زيه زي شاتر ستوك، وناس بتستخدمه في كل المجالات. بس انا في حته الفيديو ما بقدرش ان انا اعتمد عليه، اشتغلت عليه قبل كده بس لقيت ان هو محدود جدا في حته الفيديوهات والحته اللي هي بتاعت الفيديو اديتنج، فانا هخليه في شغال مثلا، شغال كويس عليه. بعد كده فيديو افكس. موقع فيديو افكس ده، تعالى بس كده ايه نسرش على فيديو افكس عشان تشوفه، عشان متاكد ان في ناس كتيره جدا مش عارفاه. موقع فيديو افكس ده هو موقع فيه كل، بص
في كل الافكتس اللي انت بتشوفها على الفيديوهات اللي هي بتاعت على الريلز مثلا، في الاوفرلايز، في الحاجات اللي هي زي كده. بص كده لو احنا طلعنا بره هتلاقي الحاجات اللي هي بتاعت الانيميشنز. بص الحاجات دي انت اكيد بتشوفها في فيديوهات كتيره جدا. بص مثلا انستجرام، هتلاقي بقى الحاجات اللي هي الكول اوتس والحاجات اللي هي الانيميتد دي. فهو موقع جامد جدا جدا جدا، بستخدمه كتير، فممكن اخليه في عالمي. بعد كده موقع فريش لوتس، هنسرج برضو على فريش لوتس. موقع فريش لوتس هو موقع انت بتنزل من عليه اللوتس، يعني الفلاتر اللي هي بتاعت التلوين، تمام؟ فبتدخل هنا بص بتلاقي كل اللوتس اللي موجوده في العالم. فانت لو انت شغال على اي فيديو عايز تلونه بعد لما تخلص الكالر كوركشن او تصحيح الالوان بتاعه، فبتنزل اللوت بتاعك من الموقع ده. بتدخل كده على اللوت وبعد كده بتنزل تحت داونلود لوت. فهو موقع جامد. وبخصوص موقع فريش لوتس، فما تنساش ان احنا في كورس المونتاج المتقدم بتاعنا بنشرح التلوين من الصفر، بنشرح ازاي توصل ليفل عالمي في التلوين، بنشرح ازاي تفكر كمخرج مش كمونتير. بص بنشرح مستوى عالي قوي قوي قوي. فلو انت عايز تغير كاريرك بالكامل في المونتاج وعايز فعلا تبتدي تعمل ارقام كويسه وتبعد بقى شويه عن الشغل التقليدي اللي كل الناس او كل المونترين بيعملوه، فالكورس ده هيبقى انسب حاجه بالنسبه لك. طبعا هتلاقي اللينك بتاعه في الديسكريبشن. وخلينا نكمل. بعد كده موقع بيكساباي. موقع بيكساباي هو بالنسبه لي زي موقع فين اللي هو ميكسكت. هو بيكساباي وميكسكت هم نفس الكلام، فانا هخلي بيكساباي جنب ميكسكت. انا عايزه هنا جنب ميكسكت هنا. وهو موقع محدود شويه، هو بيوفر لك كل حاجه وفي حاجات كتير جدا مجانيه بس ليميتد قوي. بعد كده موقع فيديفو ده انا تقريبا استخدمته مره مرتين، فانا هحطه بصراحه في التصنيف اللي هو مش عارفه، لان انا فعلا يعني مره او مرتين ده ما يخليكش ان انت تعرف الموقع. بعد كده موشن اليمنتس برضو مش عارفه، ما استخدمتوش تقريبا خالص قبل كده. موقع ساوندلي ده نزلته عندي على الجهاز او هو اب، فانا كنت منزله عندي وكنت مسطبه وكل حاجه بس ما استخدمتوش، فما اعرفش هو حلو ولا وحش، فمش هنهبد وهنخليه في مش عارفه. بعد كده ابيديميك ساوند لحد دلوقتي بعتمد عليه، لحد دلوقتي بستخدمه، هو بالنسبه لي زي ارت ليست بالظبط، فهنخلي التصنيف بتاعه في عالمي. وتعالى برضو كده نشوف ابيديميك ساوند. اي حاجه تخص الصوتيات فهي موجوده في ابيديميك ساوند. يعني بص هتلاقي فيه كل الميوزك، هتلاقي فيه الجنرات بقى مقسمها لك، المودز، الثيمز، مش عارف ايه، الفي او رهيب. بعد كده عندنا موقع ارت جريد، ما استخدمتوش فانا هحطه في تصنيف مش عارفه. اعتقد ان هو حاجه تبع ارت ليست بس انا مش عارفه بصراحه، اعرفه اسما بس ما استخدمتوش. يعني سمعت قبل كده عن ارت جريد بس ما استخدمتوش. بوند 5 ده اتعاملت عليه بس ما حبيتهوش خالص، فهخليه في سيء. بوند 5 معرفش، ممكن انت تكون اشتغلت على بوند 5 او اتعاملت معاه وعجبك، بس انا اتعاملت عليه ما حبيتش الستايل بتاعه والطريقه بتاعته كل الكلام ده. بعد كده احنا كان عندنا ايه؟ يوتيوب ميوزك. شوف هو يوتيوب ميوزك فيه ميزه وقصاد عيب. الميزه ان هو بيديك ميوزك ما عليهاش اي كوبي رايتس، ما فيهاش اي حقوق ملكيه، وانت بتكون ضامن حاجه يعني زي كده 100%. بس العيب بتاعه ان هو ليميتد قوي، محدود في حاجات قليله، فمش هنقدر ان احنا نعتمد عليه، فهنحطه في شغال. ممكن كمان يبقى اقل من شغال. موقع معتز ده مش هقدر اتكلم عليه عشان في حاجات كراك وكده، حاجات غير شرعيه، فمش هتكلم عليه بصراحه. مش عارف انا ضفته ليه اصلا. بعد كده موقع ستوري بورد ايه موقع بقول ستوري بورد عشان قلتها كتير في كورس المونتاج المتقدم، عشان كنا دايما بنشرح الستوري بورد. المهم ستوري بلوكس انا ما اشتغلتش عليه، فهضيفه هنا كده في مش عارفه. بعد كده الموقع ده يا شباب خليني كده اكتبه هنا. الموقع ده موقع لتنزيل فيديوهات اليوتيوب. انت عايز تنزل اي فيديو من اليوتيوب فبتاخد اللينك بتضيفه هنا، خلاص الموضوع تمام، ستارت وكل حاجه. المواقع دي كلها بالنسبه لي شغاله بتؤدي الغرض، بس عندي معاها مشكله كبيره جدا، ان هي في اغلب الوقت بتكون واقعه. الموقع بيكون فيه مشكله، السيرفر واقع، لان هي اصلا اعتقد ان هي مواقع مش يعني امورها مش تمام، فانا هحطها في سيئه بصراحه. انا شايف ان كل مواقع تنزيل الفيديوهات عن طريق اليوتيوب او الانستجرام او التيك توك او اي حاجه هي مواقع سيئه. بعد كده عندنا اليوتيوب. انا شايف اليوتيوب حلو. ليه بقى؟ لان اليوتيوب بنزل منه ستوك فوتج، بنزل منه ميوزك، بنزل منه ساوند افكتس، بنزل منه اوفرلايز، بنزل منه حرفيا كل حاجه، وموجود عليه في كل حاجه. فانا شايف ان اليوتيوب حلو جدا جدا جدا، بس مش هخليه في عالمي، هخليه في حلو. مش عارف ليه، حاسس ان عالمي كتير قوي بصراحه. بعد كده موقع سيف فروم.
سيف فروم ده برضو نفس الفكره بتاعت الواي 2 ميتا، ده بتنزل من عليه فيديوهات من على الفيسبوك، انستجرام، يوتيوب، اي حاجه، فهصنفه في سيء. وممكن برضو موقع معتز يصنفه سيء عشان هو فيه كراكات وحاجات زي كده. فبص انا بس صنفت موقع معتز سيء عشان نعمل الشكل الهرمي ده. عشان نكمل الهرم، فده كده تحسه نشاز شويه، فاحنا ممكن نطلعه هنا كده. تمام، ستوري بلوكس عشان نعمل الشكل ده. عامه ده كده التصنيف بتاع المواقع دي. كل المواقع اللي انا بستخدمها، ما بستخدمش اي حاجه تانية، ممكن حاجات قليله قوي قوي. اللينكات بتاعت الموقع دي هتلاقيها تحت، وكمان هتلاقي لينك كورس المونتاج المتقدم اللي هيغير كاريرك في المونتاج حرفيا. هيوصلك اللي انت تقدر تمسك فلوس بجد في اقل فتره، لو انت مش عايز تبقى في حته المونتاج الروتيني والتقليدي وتبقى زي اي مونتير يعني شغله عادي جدا. فالكورس ده فعلا معمول عشانك، وهيبقى احسن استثمار ليك، لان انت بعد كده هتعمل 50 ضعف بعد لما تخلص الكورس ان شاء الله. وطبعا ما تنساش اللايك والسبسكرايب، واكتب لي كده كلمه في الكومنتس، وقول لي حابب نعمل ايه الفتره الجايه. لو عندك اي افكار، اي حاجه، اي كومنت عايز تضيفه، اي موقع انت بتستخدمه وانا ما ضفتهوش في التير ليست دي، فممكن تقول لنا عليه. سلام عليكم.